نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. شكرا للزميل العزيز المتألق تامر صقر وضيوفه الكرام الكباتن الكبار، كابتن فاروق جعفر، كابتن محمد عمر، كابتن حازم إمام، كابتن جمال حمزة. وبسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي المشاهدين، مشاهدي اون تايم سبورتس، احباء كرة القدم في كل مكان، اهلا ومرحبا بكم، وموعد جديد مع المباريات. عودة مرة اخرى للمباريات لكرة القدم المصرية، هذه المرة مع البطولة الأعرق والأقدم في كرة القدم المصرية، والتي ما زالت مستمرة حتى الآن. كأس مصر لكرة القدم، ولقاء هام جدا في استاد القاهرة الدولي، الموطن الرسمي للكرة المصرية. الزمالك وفاركو في إطار مباريات دور ال16 لهذه البطولة لهذا الموسم، دور ال16 ثمن النهائي، ولا بد من فائز. مباراة لا تقبل القسمة على 2، لا بد من متأهل، لأن ذئاب الجبل في الانتظار في ربع النهائي. بالأمس مقاولين العرب فاز على سيراميكا كليوباترا 1-0 وتأهل إلى ربع النهائي، وفي انتظار الفائز من المواجهة اللي هتنطلق بعد قليل. لعبوا الفريقين في طريقهم لأرض استاد القاهرة الدولي، لعبوا الزمالك، لعبوا فاركو، وبيتقدمهم طبعا طاقم التحكيم بقيادة كابتن طارق مجدي في أول مباراة يديرها تحكيميا للزمالك هذا الموسم كابتن طارق، بينما هي المباراة الثانية اللي بيديرها لفاركو هذا الموسم بعد ما كان أدار مباراة فاركو أمام النادي الأهلي اللي خسرها فاركو 2-1. المساعد الأول للكابتن طارق مجدي النهارده كابتن أحمد نوفل، المساعد الثاني كابتن أسامة عبد اللطيف، حكم الرابع كابتن مصطفى. يمشي شيكا يدخل لجوه ويلعبها بينيه إلى زيزو، وضربة جزاء. زيزو يسقط في منطقة جزاء فاركو. طارق مجدي قريب من الكرة جدا، وبلا تردد يصفر ويحتسبها ضربة جزاء للزمالك. إذن دقيقة 16 تشهد احتساب ركلة جزاء، ونقطة قد تكون نقطة تحول محورية في الأحداث في هذه المباراة. عبد الله بكري تمريرة شيكا اللي راح لها زيك بالفوز على المصرية. الاتصالات 1-0 بهدف لأحمد شريف الموجود على دكة البدلاء في هذه المباراة. إذن زيزو في مواجهة محمد سعيد شيكا بعد ما تم مراجعة اللعبة وتأكيد احتساب ركلة الجزاء. زيزو في كامل تركيزه وبالقدم اليمنى، زيزو يرسل محمد سعيد شيكا في زاوية والكرة في زاوية أخرى، ويسجل أول أهداف اللقاء من ركلة جزاء. 9 أهداف في الدوري بالإضافة ل 13 أسيست، ويفتتح سجله ورصيده التهديفي في الكاس أحمد مصطفى السيد زيزو، النجم والهداف وصانع الأحداث أحمد مصطفى زيزو يسجل أول الأهداف بالقدم اليمنى بعد ما محمد سعيد. سكري يلعبها عالية عمرو جمال، لكن في مواجهة حمزة المسلوسي اللي يطير لفوق ويطلع الكورة بره الملعب إلى ضربة ركنية. مرة تانية إلى سيف، حطها حلوة جدا إلى مصطفى شلبي، يمشي مصطفى، الله على الثاني. مصطفى شلبي يسجل الهدف الثاني بطريقة فنية رائعة بعد هجمة مرتدة نموذجية، نموذج للهجمات المرتدة. في 3 لمسات وصل الزمالك لشباك فاركو في الثانية الأخيرة، في الثانية الأخيرة، وقبل ما ينتهي الشوط الأول يرفض مصطفى شلبي إن الشوط ينتهي بهدف واحد فقط، لكن يسجل الثاني بعد الصناعة وتمرة مرة تاني من شكر نجيب. أحمد شريف عدى جول جول جول. العودة السريعة عن طريق الغزال، عن طريق عمرو جمال، يعيد فاركو للمباراة سريعا جدا بعد انطلاق الشوط الثاني، وبعد أقل من دقيقتين على انطلاق أحداث الشوط الثاني لسه بنتكلم على العودة وتسجيل هدف العودة. وبالفعل شكري نجيب، أحمد شريف البديل،
يصنع، وعمرو جمال هو من ينجح في التسجيل بغمزة لمسة واحدة تكفي في شباك محمد صبحي. ادي الانطلاقة، شكري نجيب تمريرته الى احمد شريف اللي لسه كنت بقى ابراهيم انداي، لكن البحراوي يخلص، شيكا يقلش، محمد سعيد شيكا لمحمد صبحي، غلطة المرمى كان فاضي، شكري نجيب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها